من يوم اللي فتحت عيني هالدنيا وأنا أحب رويدة. هو بداخلي مدى يموت. حاولت أسوي كل شيء بوقتها وأثبت لها حبي لحد ما إجا كمال وأخذها. ومن يوم الرويدة اللي قالت لي أنت مثل أخوي ولحد هاي اللحظة حبها بداخلي ما جاي يموت. ما أقدر أعيش بدونها. حاولت أنساها بس ما قدرت. حاولت أضم حبها بداخلي وأدفنه بس ما قدرت. من يوم اللي رويدة رفضتني 100 فكرة اجت براسي. أولهن أموت وأنهي حياتي، أخلص. بس بعدين قلت لا، خلي أحاول أسوي أي شيء بلكي تصير معجزة، معجزة تخلي رويدة تحبني مرة ثانية، معجزة تخلي رويدة تشيل فكرة الأخ من راسها تصير زوجتي حبيبتي مرتي شنتج. يمه هسه عرفتي أنا ليش عايش؟ دا انتظر هاي المعجزة. هسه راح تخليني عايش لو تموتيني.